النجم الساكب إن كل نفس لما عليها حافظ إنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يعقدون قيدا وعقيدوا قيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله